السلام شباب، كما وعدتكم ان شاء الله هذا الفيديو غادي يكون اول فيديو البريباراسيون لاستعداد الامتحان الوطني في الماده ديال الفيزيك من الاول. ولينيتي اللي غنبداو بها هي لينيتي ديال الالكتريسيتي، واول درس غنتكلموا عليه هو ديال لو ديبول ار سي. غنحاول شباب هاد الدرس نقسمو 3. في هاد الفيديو غادي نتكلم على البارتي الاولى. يلا نبداو شباب. بروميير باراغراف غادي نتكلم فيها على لا ديفينيسيون دان كوندونساتور، يعني غادي نهضر على تعريف ديال الكوندونساتور. سير شباب، ما كاينش يا شباب شي واحد فيكم ما شافش الكوندونساتور؟ مثلا كتهرس شي لعبه اولا شي راديو اولا شي حاجه، كتلقى ديك اللعيبه الخضراء لاصق فيها شي لعيبات بحال هكا دايرين على شكل اسطوانه، وخارجين منهم واحد جوج سلوكه هنا نابتين، كتلقاهم بلي طاي، كتعود تلقى كاين اللي كتلقاها صغيره، كاين اللي كتلقاها كبيره، كاين اللي كتلقاها متوسطه، وكتلقاها بالالوان الازرق ولا الاحمر الى اخره. كنظن ما كاينش شي واحد فيكم ما شافهاش. دابا انطلاقا من هذا الشكل نتخيلوه وغادي نديرو هاد لا ديفينيسيون. شوف هاد كوندونساتور اش كومبورت دو ارماتور ميتاليك، يعني كيحتوي ليا كيتكون ليا على جوج سلوكه اولا جوج تلابوسين سيباري باغ ان ايزولون، يعني تنسيباريو هاد جوج سلوكه بواحد لي زون بواحد المنطقه اللي هي عازله. دابا شباب la définition du condensateur comporte deux armatures métalliques séparées par un isolant. الحاجة الثانية هي الريبريزونطاسيون سيمبوليك ديال الكوندونساتور، يعني الاصطلاح ديالو. شوف كندير شباب جوج ديال الشرطات مقادين، واضحة؟ كنعرفو عندنا الجينيراتور كتكون شرطة كبيرة شرطة صغيرة، هذا البليس وهذا الموان. المكتف تيكونوا جوج ديال الشرطات مقادين. دابا شباب من بعد ما عطيتك لا ديفينيسيون ديال الكونسونطاتور وعطيتك لا ريبريزونطاسيون سيمبوليك ديالو، غادي نمشي نعطيك لي كاركتيرستيك ديالو. عندنا جوج ديال لي كاركتيرستيك. كي هي لا شارج، لونيتي ديالها هي الكولومب، و سي لا كاباسيتي، لونيتي ديالها هي فراد. يعني يا شباب في البروميير باراغراف تكلمنا على لا ديفينيسيون، تكلمنا على الريبريزونطاسيون سيمبوليك، وتكلمنا على لي كاركتيرستيك. غنمشيو دابا شباب الدوزيام باراغراف اللي غنتكلم فيها على دي غولاسيون، لي غولاسيون اللي غادي نحتاجو في لي زوتر باراغراف اللي جايين من بعد. نبداو بروميير غولاسيون كتعرفوها اللي هو لوا دون يو ار كيساوي ار فوا اي. يو ار هو لا طونسيون لينيتي ديالو هي الفولت، و ار ريزيستونت لينيتي ديالها هي الاوم. هذا لينيتي ديالو هو الفولت، وهذا لينيتي ديالو هو الاوم، و اي هي لانتونسيتي دو كورون، لينيتي ديالها هي الامبير. لا دوزيام غولاسيون هي لا غولاسيون او لا غولاسيون انتر لانتونسيتي دو كورون اي لا شارج، العلاقه اللي بين الشده ديال التيار والشحنه. اون دوكا عندنا بروميير كا، الا كان عندي بروميير كا الا كان عندي اي شونجابل كيتغير، الا كان عندي اي كيتغير، الا كان اي متغير راه عندنا اش اي اتيغال لا ديريفي ديال لا شارج. الا كان عندنا اي يخالف كونستانت راه لانتونسيتي دو كورون اتيغال لا ديريفي دو لا شارج دو كوندونساتور. لوكا الثانيه الا كان عندنا اي كونستانت، اي اتيغال لا شارج ديفيزي بار لو طون، ولينيتي ديال لا شارج ديجا عرفناها هي الكولون، ولينيتي ديال تي هي سكوند. يعني يا شباب تبع معايا الله يرحم ليك الوالدين، لاحظوا حتى من ناحيه الطريقه ديال الكتابه، راه حتى في التمارين الا مشينا كتبنا اي مينيسكول راه عندنا اي يخالف كونستانت، يعني التيار كيتغير، ولا كتبنا اي اون ماجيسكول كيعني بلي اي كونستانت. لا ديرنيير غولاسيون هي لا غولاسيون انتر لا شارج اي لا طونسيون دو كوندونساتور. شنو هي كي لا شارج كي لونيتي ديالها هي الكولون كتساوي لا كاباسيتي مضروبه في لا طونسيون دو كوندونساتور. دابا شباب
الله يرضي عليك. في البروميير باراغراف هضرنا على لا ديفينيسيون ديال الكوندونساتور وعلى لا ريبريزونطاسيون سيمبوليك ديالو وعلى لي كاركتيرستيك ديالو. دوزيام باراغراف تكلمنا على لي غولاسيون اللي غادي نحتاجو طيله الدرس. 3 يو ار ار اي او كيو سوف يو سي. الا كان عندي اي كونستانت راه اي ايكال كيو سور تي، ولكن اي يخالف كونستانت راه اي هي لا ديريفي ديال لا شارج كيو. دابا شباب غادي نمشي للتروازيام باراغراف. اسوساسيون دي كوندونساتور، تركيب مكتفات. On a deux associations. On a association de dérivation et association en série. عندنا جوج ديال التركيبات، كاين تركيب اون ديريفاسيون وكاين تركيب اون سيري. شباب باش ما نبقاوش ندورو ونبقاو هكا، لان كاين اللي باقي كيتخلط ليه كيفاش يفرق بين التركيب اون ديريفاسيون وبين التركيب اون سيري. انا نعطيكم طريقه بسيطه وسهله، نعطيكم واحد الميثود سامبل. شوف، الا كان انت كنقول مثلا دو زاباغاي راه اون ديريفاسيون، الا كان كيدوز فيهم تيار مختلف. الا عندي جوج اجهزه مثلا، الاجهزه كيدوز فيهم تيار مختلف راه كنقولوا اون ديريفاسيون توازي. والا كان كيدوز فيهم ميم انتونسيتي دو كورون كنقولوا اون سيري. واضح؟ ديريفاسيون كيدوز عندنا لانتونسيتي دو كورون مختلفه، و اون سيري لانتونسيتي دو كورون كتكون بحال بحال. سير اشنو مطلوب مني في هذه الفقره؟ دابا انا عطيتك مثال بجوج مكتفات، مثال هذا عطيتك مثال بجوج، سي واحد وسي جوج. شنو غادي ندير دابا؟ غادي نحاول انني هاد دو كوندونساتور نرومبلاسيهم بان سول كوندونساتور، وهذاك الكوندونساتور باش غادي نرومبلاسيهم بنجبد لا كاباسيتي ديالو اللي غادي نسميوها سي ايكيفالون. يعني بحال دابا هاد الجوج غنرومبلاسيهم بواحد ولا كاباسيتي ديالو هي سي ايكيفالون. دابا انا عطيتك ديمونطراسيون، ولكن اللي كيهمني هاد العلاقه اللي غادي تشد في الاخر بالنسبه لتوت لي فيليير، لا بي سي لا اس في تي لا سيونس مات، ما عندنا ما نديرو بديمونطراسيون غير شباب باش تفهموني. جاو يلاه نبدا. دابا اول حاجه باش نبينوا هاد العلاقه، شوف بدينا بقانون العقد. اش تيقول لي؟ تيقول لي بهاد ها هو، شوفوا عندي هاد العقده تيقول لي بلي اي ايكال اش اي 1 بلس اي 2. واضح؟ شوفوا كيفاش كتبت اي، كتبتها اون ماجيسكول، يعني عندنا اي ايكال لا شارج ديفيزي بار تي. يعني شباب هاد اي غنرومبلاسيها بكي على تي، وهاد اي واحد غنرومبلاسيها بكي واحد على تي، وهاد اي 2 غنرومبلاسيها بكي 2 على تي. واضح؟ هاد التي غتختزل، ومن بعد غنخدم بهاد الغولاسيون كو ايكال سي فوا اي سي. اذا هاد كو هي سي ايكيفالون في سي ايكيفالون، هادي لا شارج ديال داك الكوندونساتور اللي غيرومبلاسي لينا هاد جوج. وكي واحد هي سي واحد في سي واحد، وكي جوج هي سي جوج في سي جوج. وتتبع معايا، on a ici équivalent est égal ici 1 est égal ici 2. تبع معايا هاد القضيه اللي غنعطيك. شوف اون ديريفاسيون هاد جوج ديال لي كوندونساتور كي كيكون لانتونسيتي دو كورون لي ديزا فيهم مختلفه، ولكن لا طونسيون ديالهم بحال بحال. يعني لا طونسيون اللي غادي يدوز في هذا سي واحد هو اي سي واحد، ولا طونسيون اللي غادي يدوز في جوج هو اي سي جوج، عندهم ميم طونسيون. هنا الكونترير، عندهم هنا ميم انتونسيتي دو كورون ولكن لا طونسيون ديفيرونت مختلفه. دابا عقل عليها، دابا الا كانت لانتونسيتي دو كورون بحال بحال لا طونسيون كيكون مختلف، وإلا كانت لا طونسيون دو كورون متغيره لا طونسيون كيكون لانتونسيتي دو كورون متغيره لا طونسيون كيكون بحال بحال. دابا شباب الله يرضي عليكم اشنو درت؟ عندنا هاد ايسي ايكيفالون
كيساوي اس سي واحد كيساوي اس سي جوج. يعني بحال دابا هذا غنختزلو به، غادي يبقى لينا بلي سي ايكيفالون هي سي واحد زائد سي جوج. غنعاود يا شباب. عندنا اي اتيكال اي 1 بلس اي 2. اي هي كيو سور تي، اي 1 هي كيو 1 سور تي، اي 2 هي كيو 2 سور تي. تمشي لينا تي. عندنا كيو اتيكال سي ايكيفالون فوا اس سي ايكيفالون، و كيو 1 اتيكال سي 1 فوا اس سي 1، et كيو 2 اتيكال سي 2 فوا اس سي 2. Et on a ici équivalent est égal ici 1 est égal ici 2. Alors, je vais vous lire. C équivalent est égal C1 plus C2. أنا عطيتك غير مثال بهادو. دابا شباب إلا عندي دي كوندونساتور en dérivation، هاهي C équivalent est égal la somme ديال لي كاباسيتي كاملين اللي عندي، قد اللي عندي 4 ولا 5 ولا 2 ولا 3 ولا اللي عندي. صافي. دابا غادي نمشيو لجوج، غادي نهضر على تركيب اون سيري. يلا شوف معايا. دابخي لوا دي طونسيون اش عندنا اس سي ايكيفالون ايتيكال اس سي 1 بلس اس سي 2. غنوظف هاد الغولاسيون Q est égal C fois UC. إذن UC est égal Q sur C. يعني IC équivalent est égal Q sur C équivalent. IC1 est égal Q1 sur C1. Et IC2 est égal Q2 sur C2. شوف. On a Q est égal Q1 est égal Q2. علاش؟ عندنا هاد C1 و C2 on a même intensité E. عندنا نفس الشدة ديال التيار I. وحسب هاد الغولاسيون الا كانت عندي ميم انتونسيتي دو كورون غتكون عندي ميم شارج. يعني عندنا هاد كيو اتيكال كيو 1 اتيكال كيو 2، يعني بحال بنحيدوها اش غتولي عندنا 1 sur C équivalent est égal 1 sur C1 plus 1 sur C2. يعني بلا كثرة الهضره الا كان عندي تركيب اون سيري ديال مجموعة ديال لي كوندونساتور، راه عندنا 1 sur C équivalent est égal la somme des 1 sur les toutes capacités اللي عندي. يعني كدير 1 ديال C1 بلس 1 ديال C2 تتسالي لي كوندونساتور اللي عندك كاملين. واضحة شباب؟ دابا هاد البارتي غنحاول نتوقف هنا. بروميير بارتي تكلمت لك على لا ديفينيسيون، la représentation symbolique et les caractéristiques. Le deuxième paragraphe تكلمت لك على les relations اللي غنحتاجو بالنسبة للدرس. و la troisième paragraphe تكلمت لك على l'association des condensateurs. نشوفكم في الفيديو الجاي. تهلاو في راسكم.